السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اموركم هانيه؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وما خصكم خير. وطولت الغيبة وطولت على الاسواق الاسبوعية. اليوم مشيت لسوق السبيت تيطملي نواحي الدار البيضاء، اللي طبيعة الحال فيه الخضرة، فيه البال، فيه الاواني المستعملة، فيه الطلامط، فيه اللحوميات، فيه الشوا، فيه القطاني، فيه تبارك الله وما شاء الله داك الشيء كبير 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 كبير. حتى هو دابا اللي تعذر عليهم وما بقاش كيمشيو سبحان الله كيجيهم سوق اللويزيه بعيد اللي سموه دابا حاليا سوق سويسرا. راه بالامكان ديالكم تمشيو لسوق السبيت، زوين، فيه البال زوين، فيه جميع الفئات، كلشي الفئات. اللي بغى يسولني على الطاكسيات راه ما كنعرفش الطاكسيات، نتمنى شي حد من الكومونتيرات يجاوبكم ويعطيكم النمرة ديال الطوبيسات، انا ما كنعرفهمش. انا باقي كنمشي ليه من البرنوسي حتى ل 17، ومن 17 كنشد ديال السبيت. ومرحبا الف مرحبا. وهذا الشيء اللي كتشوفوا دابا تبارك الله انا غادا وكنصور لكم، كاين تماك الاتواب، كاين هادشي ديال الدوم، كاين الطروفه، كاين السناسل، كاين داك الطروفه، كاين التوابات ديال البيجامات، كاين التواب ديال الجلالب الصيفية الشتوية، نتوما السناسل، كاين داك الشيء مختلف. انا غدا وكان هادي راه دابا الهوده، ولكن هادي راه ما درتها حتى كنتراجع. هادي الهوده اللي كتديني، كنبغي نسبق الاواني المستعملة. فين كاين اي الاواني المستعملة؟ كاينين حدا الكاميوات اللي فيهم التبن. اللي سولتو فين نتوما سولو غير فين كيتباع التبن، الكاميوات سيروا تماك راه مساحة كبيرة، حيت هذا سوق السبيت البال بعيد على هاد الاواني المستعملة، لا علاقة بيناتهم. انا فين كاين البال دابا؟ انا ملي تميت طالحه راه طلعت باش صورت لكم هذاك الشيء اللي قبل. انا دابا فين كاين البال؟ يعني البال الملابس ديال البال بعيد على الاواني المستعملة. ها انتم دابا السبيت تبارك الله ما شاء الله راه كبير. مرحبا والف مرحبا. لا عجبكم الفيديو طبيعة الحال ديروا لي j'aime باش يتشاف على اكبر عدد، وخليكم معايا وشاهدوا الفيديو حتى الاخر، لا يخطيكم عليا وانا عارفه راسي طولت وطولت الغيبة. هذه راه كاين اللي كيعجن فيها، لا عنده شي كمية شي خبزه ولا جوج خبيزات كاين اللي كيعجن فيها، وهي طبيعة الحال ديال الكيك، ديال البغري، ديال ال pancake، كدار زوينة تتفيكسه. غير انا ما عرفتش نهزها بيد وحده. ها هي هذه طبيعة الحال راه السمية غنوريها لكم. قال لي الثمن ديالها والله اعلم 200 درهم. 200 درهم كتهز جوج يطرونص، جوج يطرونص هي la marque ديالها. السوق اليوم كان عامر، نيت عامر، هو دائما على العموم كيكون عامر. غير بغيت نقول لكم واحد الحاجة، الله يفتح عليكم، سمحوا لي ما غنقدرش نهضر الفيديو كامل، سمحوا لي على الازعاج اللي غادي تسمعوا، الله يفتح عليكم. غلا يا اختي الغلا، هذا قال لي 300 ريال الواحدة، قلت انا غيقول لي 6 دراهم ولا 8 دراهم، قال لي 300 ريال الواحد. يا اختي الغلا شي قريعات، هذا قريعات موجودة. الزوال الزوال هذه كورة. شو هادو؟ ما بلاستيك ما والو، البلاستيك ما والو. ما فيهم بزاف، فيهم بزاف، ولكن اختي 300 ريال بزاف. انتي هادي راه فري congélateur ماشي كبير، صغير. انتي la marque ها هي راه ومزوره كيضعف لا مرأة ولا راجل ولا كبير ولا صغير. شحال من مرأة؟ قال لي 24، الله اعلم واش هذا ديال برا. شحال من انسان ولا يشوف الماكلة وما يقدش ياكل. قلتي لي 24، شحال من انسان بحال 26 بحال 24 بحال بحال. كاين اللي كيشدو بومزوي حق ربي اللي كيعندو، ما كبيرش بزاف وما صغيرش بزاف، يعني هاز الكلمة الاولى قال لي 24. هذا شحال عجبني هذا، قال لي فيه 100 درهم، عطيته 40 درهم ما بغاش. كلب كلب حطوه باش يبان. حتى على الزينات بغيت نشري لاختي، عطيته 40 درهم قال لي لا عطيني كثر. على الزينات. كاع اللي قاتلوا هذا بومزوي سيروا جيبوه، كاع اللي عنده هذا القولون العصبي سواء المرأة. Centrifugeuse ديال الخضار ديال الفواكه، centrifugeuse هذه ما عندهاش الكاس ديالها، ما عندهاش الكاس ديالها، ديري فيها الخضار ديري فيها الفواكه، هذه زوينة لرمضان. راه ما شفتش الكاس ديالها وقال لي 400 درهم، واللي عنده العش ديال البرد يقول 400 درهم. Centrifugeuse معروفة، شحال بعنا فيهم. شكون اللي محطموا البرد؟ وهادشي راه معروف كيتحط في السواقات، راه معروف غيعمر غبرة. هادو راه فيهم الكبار وفيهم الصغار، هادو راه فيهم ماضي ليطالي. هاي الطبوع لا يا اختي ما نقدرش نهز بيد وحده، الله كبار. اللي عنده هذا كاينه ماضي ليطالي بومزوي كيدير القلعة، بلاتي نصغرها، كيدير العصا، بومزوي كيضعف. ماضي ليطالي كلهم ماضي ليطالي، فيهم الكبار وفيهم الصغار. شكون اللي عنده البرد القوي؟ اختي ما قدرتش نهزهم بيد وحده، هادو راه تيخبيهم الوليد ديالهم حيت كيخونوهم. قال لك هادو 200 درهم، هادو 150 درهم، راه التاوي اختي راه كيغليو. هادي راه الصغيرة فيهم، هادي ما سولتش الثمن. المهم كلهم ماضيين ايطالي، ماضيين ايطالي. زوميت لكم كاع باقيين الجداد، ولكن هادو داير ليهم باش تاخذهم المرة 300 درهم. انا كتجي تلقاني انا هنا، اللي عنده العش ديال البرد كلهم هادو 300 درهم ديال اللي عنده داك البرد القديم. فيهم انا فيهم الطالع، فيهم الطالع هذا كله عنده السلعة ديال واللي عنده الحرق ديال الموت، واللي كيبان داخل خارج، واللي عنده البروستات ديالو مرضو، واللي عنده البروستات مجروحين دابا دار عليه. راه بومزوي كيضعف، كيدير الخلعة، هلك الراجل كيهلك المراة. اما اللي بغى يدوق من القنبوله، القنبوله اللي كيبان داخل خارج. حرقتني الشمس اختي، داكشي علاش دابا حرقتني الشمس. 300. اللي عنده الدرسه راه نحيدها ليه واقف، هذا هو اللي كيحيد الدرسه واقف. هذا شحال من لتر؟ شحال من لتر؟ عرفتي اي واحد معلم الا حيد لك واقف نخلصوني. كلشي موالين دروس دايرين الكراسي، موشم 10 لتر. هاي عنده داير كرسي، انا هو اللي محارب هذوك الكراسة ما دايرهمش. هذاك الشيء خويا نهار سعيد، الله يحفظك، تحياتي سي زكريا. كيرجع نقي كلشي كيرجع نقي. قال لي 500 درهم البيع ديالو، الثمن ديالو د البيع. بسم الله. كاين اللي كوانا كيكوينا كيكوينا كيكوينا، انا راه ما كويش. تعال قال لي 500. عندي شرط، وهذاك الشرط راه بإذن الله تعالى كديرو كيكون الامور بخير. هذا تا هو 5 لتر، ها 5 لتر هو مولاه قال لي فيهم الروبيني، حيت شحال من وحده طلبت لي الروبيني تا هو نفس الثمن، حيت قال لك هاد الصغير كتستعمل في الكوزينة بزاف. شنو الحل؟ يتوكل على ربي ويمشي. تعالوا ولا ما عندكش راه نتعاون معاك، تيجيب الله تيسير. دوز عندو خويا من ليه. زيد مرحبا بك، تعال اش جالس شي ضريصه اجي نشوف لك. مشينا عندهم بغاش يمشي. انت والله تعجبني هذا، خديتو قال لي 70 درهم، خديتو ب 30 درهم. انا عزيز عليا نشرب في الطريق فيه هذا النحاس يبرد زوين. قلت على هادي ديال الحمام اللي قتلوا هذا بومزوي ما طاحش ديال الحمام. ايامات هادي كان فيها الشان والمرشان، بومزوي كيدير الخلعة زوينة، كيدير الوسواس، كيدير العصا ديال الحمام زوينة. عالشوفه فيها كتجيب لك الشهوة. 30 درهم، 30 درهم. 30 درهم، 30 درهم. الباش الأحمر كيقصر الألوان، مابقيتش تعرفين كيف طبقات. هذا خذ يا بنتي، لا ما غنشريش يا بنتي، كنصور، ها كنصور، خذي راحتك، ها كنصور بنتي. 30 درهم، 30 درهم، 30 درهم، 600 ريال، 30 درهم. هذا خفيف، السنطه ديالو طويلة. 200 درهم، 200 درهم، 600 درهم، 200 درهم. والو ملي كيكون الباش حمر ما تقطعي والو. 30 درهم. درهم. 6 درهم، 30 درهم. جند هذا جند. 600 درهم. 30 درهم، 30 درهم، 30 درهم. ها 30 درهم. انا من الزينات هذه. 600 ريال، 600 ريال، 600 ريال، 30 درهم. شتي كلشي داير لهم ثمن واحدة، 30 درهم. هادشي كلشي، هذا كلشي 30 درهم. 30 درهم. 600 على الشارع، منو للشارع، منو للشارع، مورا هذاك اللي كيبيع الحوت وتيشويه مورا، حيت كاين البال من لهي وكاين من هنا. ها انت الطوموبيله الشارع لهنايا، كاين البال من لهي وكاين من هنايا، هو جا مورا داك اللي كيشوي الحوت. هادو 300 ريال، 15 درهم، 15 درهم، 15 درهم، 15 درهم. ما عجبنيش. 15 درهم. هذا مع صحاب 300 ريال، 15 درهم، 300 ريال، 300. هنا 10 دراهم هادو هاهما. هنا لهاد الجيل، لهاد الجيل 10 دراهم. انا ما عرفتش. لا تماك لا. لا. 10 دراهم.